شباب شباب، Matrix. معقوله؟ ما تقول ليش بيكم صوتكم واصل ل 14 رمضان. Matrix، المهمة فوق، بس المشكلة اربع طوابق. سهله، احلك اياها بدقيقة ونص. وبدت المهمة ب 14 رمضان، فرع مطعم الساعة. الحلو من البداية، الطابق الأول بأكثر من لعبة وتحدي. Matrix بذل قصار جهده بس ما دبرها. اقول لك، انت متاكد Matrix؟ بشحمه ولحمه. بعدها انطلقنا للطابق الثاني اللي بيه 46 حاسبة وقاعة بيه أكثر من 20 PlayStation. اقول لك، هاي المهمة ما بيها كل. وراها اخذت Matrix للطابق الثالث ال VIP، وغرف ال play ايضا ال VIP. والحلو ب Matrix، عندهم غرفة خاصة لصناع المحتوى. يابا، فجاة و Matrix اختفى. Matrix، Matrix. سكنون وكافة، عاد عندي مواهب مكبوته، بس تعال خل اشوفك. هاي قاعة السينما اللي تقدرون تجون انتم واصدقائكم وتسوون كل اللي تحبوه. قالوا ترى ذولا يحبون حد السما وحد النجوم. شباب، هذا الصوت كله ما عليه اكل. وبعد هذا الصوت الجميل انطلقنا للطابق الرابع والاخير، الدومنة والطاولة وكل العاب ال board game موجودة بيه، وخلينا Matrix ياكل ويحلي بنهاية المهمة. هسه ما قلت لي، شنو رايك بالمهمه؟ هاي اطيب واحلى مهمة شفتها وراح تشوفوها ب Matrix. اليوم كنا بالمنصور، شارع 14 رمضان، فرع مطعم الساعه، يم The Matrix.